السلام يا اخوان، نتمنى كلشي يكون بخير. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتكم قناة مصطفى بي اس، اللي تتعلق سواء باستعداد لمباراة التعليم او اغناء المعرفة، كل ما يتعلق بالتربية البدنية. المهم يا اخوان، نبداو على بركة الله. كنتي اول مرة كتفرج فيا، ما تنساش دير ابوني وتفعل الجرس باش توصلك كل جديد، دير جيم وشي كومونتير زوين. اذا كان عندك شي سؤال خليه تحت في الكومونتير. نبداو على بركة الله. فوالا يا اخوان، في البارتي 1 دوينا لا كيلكو ديفينيسيون ديال لا فيزيولوجي، التيغم اللي متعلقين بها، لا التطليق، مجموعة ديال الاشياء. بارتي 2 دوينا على لي فيليير انرجيتيك، انايروبي الاكتيك، انايروبي لاكتيك، ايروبي، وعطينا ديفينيسيون ديالهم، شنو هو كاركتيرستيك ديالهم من ناحية لا بويسونس اي لا كاباسيتي تيختلفوا على حساب تيب ديفور اللي غنديرو. ولا اخوان، في هذه الحلقه غندويو على كونترول ميسكولير دو موفمون، لا كونتراكسيون ميسكولير كيفاش تبقى. ولا جا الفيديو شويه طويل، غنخليو تيب دو كونتراكسيون حتى الفيديو القادم ما جاش طويل حتى هما غندويو عليهم. المهم اخوان، نبداو على بركه الله. La contraction musculaire. Et qui va être la contraction musculaire? Et résultant de transformation énergie chimique en énergie mécanique. وحتى تيطرا في العضلة تحول énergie mécanique le mouvement par glissement des filaments secondaires le long les دوينا عليهم في l'anatomie, des myofilaments primaires de moisine تاهما دوينا عليهم تيتحالكوا مع بعضياتهم، وبذلك تيطرا التفاعل وبذلك تخرج الانرجي. L'énergie chimique est fournie par l'hydrolyose d'adénosine triphosphate ATP sous l'influence de l'activité ATP. هذاك التفاعل اللي تيطرا تسمى l'activité ATP asique de la tête de moisine qui possède. دوينا على هادشي في الاول، هذيك الانرجي اللي تدير التفاعل بين le glissement de filaments protéines et le moteur de contraction musculaire. ندويو على contrôle musculaire au mouvement. Le muscle impliquant dans un mouvement peut être. شناهي هنا غندويو على شنو هو الدور ديال الميسكل في شي موفمون. يقدر يكون الدور تسمى ميسكل اغونيست فاش يكون هو الريسبونسابل دو موفمون. بحال هاد الموفمون بيسيبس هو الريسبونسابل ديال هاد الموفمون. antagoniste opposant au mouvement. دابا الا شفنا بيسيبس فاش درنا فليكسيون، بيسيبس تيكون muscle agoniste حيت ريسبونسابل دو موفمون. antagoniste opposant au mouvement، triceps تيكون opposant au mouvement، اذا تسمى muscle antagoniste. سيميرجيك فاسيليتور، هما دوك الميسكل الصغار تيفاسيليتيو الموفمون، تيكونوا دي ميسكل صغار. هنا غندوزو type de contraction musculaire. كاينه concentrique، le muscle se raccourcit، هادي contraction concentrique. muscle الجمع، biceps الجمع. statique isométrique، فاش نديرو غيناج تخدمو كرش فيكسيو، ولا فاش تتقصح يدك ولا شي حاجه، المهم ما تتحركش. excentrique، le muscle s'allonge. contraction excentrique فاش الميسكل تيتجبد، كما قلنا هنا في الفليكسيون ميسكل ديال تريسيبس اللي هنا تجبد، اذا تسمى contraction excentrique au niveau de triceps et concentrique au niveau de biceps. كاينه هذه ما تلقاوهاش بزاف ولكن كتقرايها في واحد الكتاب، pyrométrique. C'est l'association de trois dans un seul exercice. Les exercices ديال سكوات ديال شي حاجه تستعمل فيه بزاف ديال لي ميسكل، هذه تتسمى بيروميتريك. ولا اخوان، كان هذا فيديو، تمنينا الاعجاب ديالكم. هاد فوالا بارتي 3 سالينا، باقا بارتي 4 بارتي 5. ما تنحاول ما نطولش فيديوهات باش تكونش ثقيل عليكم، ولا نتمنى هاد المعلومات كان فيتكم. كان معكم استاذ مصطفى فارومي، قناتكم قناة مصطفى بي اس. متنساش دير جيم وشي كومونتير وتفعل الجرس باش كل جديد. كان عندك شي سؤال تا خليه تحت في كومونتير،
نلقاو في حلقة قادمة إن شاء الله. تشاو.